خبار كيقدروا يبيعوا لك هادي في بلاصة هادي بفلوس هادي وانت واخد هادي ما فهمتيش. السلام عليكم، معكم عماني اسامه، مهندس معماري، واليوم جيت نشرح لكم شنو ديروا في هذه الحالة. انت ان شاء الله غتمشي لك 50 ولا 60 مليون الا ما تبعتيش هاد الخطوات اللي غنقول لك. جمعتي هادو، عاودوا لك على شي terrain هوته بغيتي تشريه، واش عارف بقعتك فين كاينه ولا غير قالوا لك؟ واسمعني شنو طلب من مول الارض قبل ما تشري. اول حاجة شهادة الملكيه، غادي تعرف مالك الارض، المساحة ديالها، واش عليها شي كريدي. واني انت واش عرفتي فين جات بعدا؟ plan cadastral وال calcul de contenance هما الوريقات اللي باقي لك تطلبهم. هما غادي يقولوا لينا الاحداثيات، ولكن خاصنا نحددوهم على ارض الواقع. يعني l'implantation، هاد الخدمة كيديرها ال topographe باش نعرفوا اش كنشريو قبل ما نشريو. هادشي كامل قلتو ليك غير باش ما يوروكش ارض ويبيعوا لك وحده اخرى. قبل ما تشري ال terrain ما تشطرش، عيط لل topographe باش يحدد لك ال terrain ديالك. ودابا الا بغيتي تشري خلي achat في commentaire باش comme ça نصيفط لك document كنشرح لك جميع الخطوات من A jusqu'à Z باش ما دارش بك. ما تنساش تتابعنا باش يوصلك محتوى بحال هذا.